السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. سيري شوفي قدامك لا طيحي. كما كتشوفوا خوتي، قال لك قنطو نوض، يلا يزيد، يلا نخرجوا ونمشيو. قلت لهم يلا، بغاو يخرجوا يمشيو يدوروا شويه. ايوا غادي نمشيو اخوتي ندوروا شي شوية الا بغى الله كتب سيدي ربي. راه بصح كيقنط الواحد. ايوا هذاك الشيء اللي بان لي ال plan فيك. ها سامة نجي قدامكم. ايوا عين اخويا ندورو باش اخوتي المشاهدين، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا دابا حنا هابطين، نفاجئكم عند من غاديين. شي ناس كانوا عندنا وحنا دابا تابعينهم. ايوا انت قلتيها، شنو المفاجاة؟ كتخسري مفاجاة. نمشيو بحالاتهم وحنا هاجمين عليهم. نمشيو نتساراو ومن تما كنا ندوزو لعندها ان شاء الله باذن الله الا بغى الله. ايوا كالعائله انسان ويمشي عند شي ما عندناش من غيرها وهي ما عندهاش من غيرها. سامة شكلي من المشاهدين ديالك، راك درتي المشاهدين انت. المشاهدين اش كتعاودوا مزيانين. ايوا بقاو معنا خوتي، نمشيو عند الاخت ديالي. ايوا هذيك الساعة نكمل لكم الفيديو خوتي ان شاء الله. زينب واسامة يبون المرجان. ولدنا ادم، تا ادم كيتسارى وتا هو كيتسخر. خيرات الله، خيرات بلادنا تبارك الله، الصلاة على النبي يا ربي. كتشوفوا دايرين فيه ال solde. كلشي زوين، غير الفلوس. السلام عليكم خوتي المشاهدين، اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ ايوا كي قيدتوا هذا النهار هذا، وهذا النهار جبنا السي ادم نجيبو نشريو له اللي خاصو ونشريو اللي خاصنا تاعنا من مرجان، وبقاو معنا باش تعرفوا شنو شرينا دابا. ان شاء الله باذن الله. الصداع على حسب لينا هنا، على حسب الناس، ما خصهمش الناس اخواتي، ما خصهمش تبان ياك. ونيش احترام الناس ما خصناش يبانوا. بصح الله يخليكم لينا وشكرا على الكومونتيرات ديالكم زوينين، ربي يخليكم. اليوم راه حنا في مسنانه، جينا عند حلوة لوستي وكندورو في مرجان. المرجان دابا في المرجان. مرجان عاد شنو هذا؟ شنو عرفتي شنو؟ الكوك. والله ما عرفت. الكوك هذا. تحشمتيني حدا المشاهدين. عادي ما فيها حتى شي حاجة، داك الكوك قول له الكوك هذا. كوك الماء ديالك كيكون في وسط منها الماء والكوك. كتكون داخل بيضاء. وداك كيكونوا كيبيعوا داك الطريف بجوج دراهم. ايوا هو هذا. ما عرفتش سميتو، تحشمتيني. لا عادي ما كاينش حشومه شي حاجة. الله يا ربي القصبيه ما شهيتكم يا خوتي، بانت خيرات الله، بانت تبارك الله. القصبيه المحبين القصبيه ما عرفتش كيبغي ياكل شي ولا لا. ايوا قدر حوس ذاك الشيء ذاك جالسين كنتقاتلوا على واحد. ادم تيكبر ناخذ زوينين. على خصها في خديتي. ها خديتي. ادم فين؟ ادم تا كبر ان شاء الله عاد نديروا له كي الالماس، دخل واختار. لا انا ما عنديش معاها، ما نكذبش عليك. لا والله ما عندي معاها. ها قال لي خدي حتى انت شي وحده، قلت له انا ما عنديش معاها الصراحة. باش نشوفوا هاد الصغارين اللي هنا تيتاخذوا. ما كيعجبني غير هكا دانون شي حاجة هكا زوينة، ما شي عصير. ايوا دابا خديتي خوتي. خديتي هذيك الاخرى؟ خدات هذه. عييت اخوتي المشاهدين وخالتي عاونتني، عطيتها ادم هزاتو لي الله يعطيها السر. يدي حرقاتني تكوانسات ساعات خدني اسامة جار الكريريصه. صراحة الدنيا غزال، قنطنا قلنا ها ناخذ شي قريعه كتعجبني انا. كما قلت لكم قنطنا وخرجنا ندورو شوية فوجو. يا بالصحة والراحة يا لاله. شوفوا بعدا شنو طلبتي. قال لك انا عييت معايا راه نمشي نشري ويصوص. سمعوا سمعوا. الطويلة. راجلها بغى يفششها، قال لها نمشيو للماكدو، ديك تقول لها خويا راه غير الصوصيط برك عليا. قلت لهم شو عاد شي مو طويلة وجلسوا الصوصيط خضر. ويجيو. خدا على الصوصيط. بيبي. خدا على خضر، والله الا هو خضر كاين. ها يا اختي خذي بصحتك. شنو جبتي ليا؟ جيت نحط البلاطو هنا بيناتنا. الله يخليك. دير هكاك، هز من فوق الطبلة، الطبلة راه معفنه صافي. من ديالها؟ خلي غير تما. كاين كاينه. اخر من هنا صافي. ايوا هي الماكلة ديالنا. لا شكرا، الله يعطيك الخير. صحتك اخالتي. شفتي داكشي زوينة زين عندك. زوين. والله الا زوينة. انا عاد ندوق. ها. عاد ندوق. انا تخصص اخوتي المشاهدين، نقول لكم تحكوا عليا، ما عزيزش عليا كاع هاد الماكلة في مرة عزيز عليا. قلت لها شنو عزيز عليك يا زينب؟ لا خالتي والله ما نقدر نمشي غير شي restaurant، شي دجاج هكا محمر، فريت، حريره، هادشي اللي كانت فيها صوصيط، ماشي هادشي هكا. سبحان الله ما عنديش معاه بحال هاد النهار. كديري فوق منها زينب هذا راسك ديال هذيك الماكلة. شوفي زينب، بصح عندك الحق، الواحد ياكل بشهوته، فهمتي؟ ولكن ماشي عيب بنادم الا تذوق شي حاجة هكايا وما يتحرمش منهم. كيبقى عليا مثلا. انا كنبغي نديك ناكلو حاجة واحدة اخرى، هذاك الشيء. هذاك الشيء الصراحة ما كيعجبنيش، ما كيعجبنيش سبحان الله. هذاك الشيء اللي ناكلو، ديك الشيء ديال الدجاج كذا، حنا كناكلوه في الدار، بغينا نبدلو شوية. لا كيعجبك؟ هو يا لاله بصحتكم وراحتكم. شتاتنا واحد لاله تيشتا يا خوتي. شنو نقول لكم؟ شكرا لكم بزاف بزاف يا خوتي على الدعوات ديالكم. وتا طلبت الله ربي الحبيب، قلت الله يرويها من عنده وربي. شوف الحبيب، شوف اخوتي، شوفوا شوفوا الشتا تبارك الله، الصلاة على النبي. حيت الشتا راه مجهده، راه شدانا هنا في ماكدو. قلنا بعدا فرصة، اللهم بعدا نجلسوا ندخلوا نرتاحوا شي شوية وناكلوا شوية. الحمد لله، اللهم لك الحمد يا خوتي تبارك الله. دابا نصور معكم الشتا ملي غادي نخرج. ايوا بصحتكم وراحتكم يا خوتي، ها انتم. دوق دوق خالتي، هذا زويون. كولي. الدجاج فيه واحد المذاق. شوفي الماكلة ديال ماكدو كلها نيت غير واقع يا ربي. غنشوف شنو عندك تما اسامة، غنشوف شنو عندك تما. ولا خالتي. وريني نشوف شنو عندك. نشوف شي صغير ولا اسامة؟ انت ديك بحالي. بارك علينا. حيت حنا عاد نمشيو عاد نديرو العشاء. انا والله كليت هذا ما غنزيدش ناكل الصراحة. ولا خالتي مشي يلاه. غادي ناكلو، بقاو معنا خوتي. دابا خوتي المشاهدين هذه ب 35 درهم، يقولوا عمر غير خص واحد الحبيبات ديال الخيزو محكوكين. انا عزلت غير داك جوج طروفه ديال الدجاج كليتهم، واحد ديك المطيشه ديال الصغيورين، واخرى نسيب. ها باش ما كنبغيش. دابا انت ضعتي غير انت، ضعت انا. بصحتك. معليش، بالصحة والراحة. وعاوتاني. والله الا بقات فيا خالتي. تبقى والله الا حرب بالو، حرام عليا. 35 درهم ديال الخص. والله الا. يا شتي لاله. ايوا بصحتك، الانسان مرة مرة، ماشي دائما. المهم مرة مرة بنتي، ما كرهناش نكونوا ديما نمشيو كل بلايصه، ولا اللهم هكاك ولا بلاش. ماشي مشكل. خرجت انا واسامة مشينا وادم لحتو الفدوه، عطيتو ولا شداتو. الناس كتنار فدوه. انت وياها، ولكن هي مسكينه كتشدها وترضعها وتعطيها لك ونبقى عندها. وخرجت انا واسامة شي 3 سوايع حنا على برا، عاد رجعنا وجيت قلنا خالتي الله نمشيو وجينا. عاد دابا نطلعوا للدار ان شاء الله باش عاوتاني نمشيو. ايوا لاله بصحتكم وراحتكم. ان شاء الله مول السريجمات راه يجي غدا ان شاء الله يركبنا السريجمات. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ولدي نعطيكم الرضا، حتى انتم كخرجتوا قبيلة بعدا ساليتو شي. واحد المرة تلاقاتني كوزينه اسامة وتلاقاتني وقتها مشات وقالت لي جي حبيبه واش انت مع اسماء وهل قلت لها سلمت عليها، تقدر تشوفني بهذا الفيديو. شكرا ليها بزاف، شكرا للمشاهدين كاملين. شكرا لهم، الله يعطيهم الخير. المشاهدين كيوقفوا مساكن وكيسلموا علينا ودير حاجة زوينة بزاف بزاف. وكما كتشوفوا خوتي المشاهدين، جينا من الدار ديالنا، جينا عند فدوى تغدينا معاها. رحنا والله الا ما شاركناش معكم الغدا وتغدينا عندها. ومن بعد الغدا خرجت زينب واسامة مشاو داروا شوية وخلاو ادم عند فدوى. وفدوى مسكينه راه قابلات، والصراحة بحال بنيتها كتهزوها من هنا وبنيتها من هنايا. ايوا حتى جات زينب عاد رحنا نايضين باش نخرجوا. والله كون ما كانتش على اسامة الخدمة عنده غدا في الصباح والحوايج ما هزهمش، والله كون رحنا لا والو. يلاه هي طلعي. هو انتم معنا ان شاء الله. واش كمل الفيديو ولا مازال خالتي؟ مازال الفيديو غنكملو مع المشاهدين ديالنا مازال. كمل هنايا هذيك ما كنتش نكملوها. ان شاء الله باذن الله. المناضه ماشي ديال كازين، بعدي على المناضه. مازال. بعدي منها طيب اتساع. كوكا شي علاش شوية. زوينة الشتا تبارك الله.